شوفي شنو شريتلك. ما تعطيني وجه، بس تموت على عقيل. اريال، الحين عقيل ينزل تروح له. زين مات عقيل كان تقعد تربعت بعد. طاع ناطرتك. شفت سنابك، ليش قاعد تحرني؟ حقك. اشوف زين، ليش قلت عيال بالسناب انك ما راح تعطيني اياه؟ هلا هلا. Thanks babe. Thanks babe. حاليا تربعت وقعدت على ريولي. طلعتني بنظرة سيئة، ليش؟ انا شنو سويت لك؟ شوفي شنو شريت لك. Why why why. اريان، come come. لها هذه التنورة لأن باكر عشتها وعندها photoshoot، عندها إعلان. تبيني خلينا نشوف. خلينا نجربه. جبت لها outfit ين، هي كان المفروض اليوم photoshoot ها بس باكر راح نسويه، وعندها إعلان باكر عشتو. عشتو باكر عندها إعلان. بشوف خلت شنو هذا اللبس، يعني شنو أقول عن هذا ال outfit؟ وريني. تنورة، تنورة بعد، تنورة لابسة. عشتو. نزلها شوي. اي صعدة صح؟ إي. يلا. يا ربي يا ربي، مع شباصة لازم تموت. سوي لقطة فرح، ها؟ سوي لقطة فرح. مع توني طالع من النادي، حرقت كل الصوص اللي كان بالسلطة.